حدا. مر زمان ما جاش بعدي. اللي يا سيدي الشهيد ما جيش. هاي سي سيد، هاي بالسلامة. استنى عبودة. شنو هذا؟ لا لا سي سيد. يجي لهوني انا كيبوك اشرب بيهم قهوة. لا سي سيد، انا هزيت لك القفافة صداقة على بابا مسكين في الزبانة ليلة 27. هاي بالسلامة. معقول يا عبودة. ما قلت لك ليه سي سيد اللي عاد؟ لا مش هذا، كان عرضت مرة زمان قل ابوك الشاب اللي يجد عليك. باه. انت باش تطيب عشاك الليلة؟ انت كسكسي معلوم عشان الموت. انا مراة وجيه يا نيجة يا نسيت الليلة ليلة 27. اللطف يا ربي اللطف. الله يرحمهم وينعمهم. الله يرحمهم الله يرحمهم. قل لي انت لشكون باش تخرجوا العشاء؟ خاطر اللي يكتب له ونعرف. لا هذاك هو خاطر هذاك صحيح يا لاله. ماشي بالشيخ باش نسألك. ان شاء الله خير زين. عشك القهوة اش عملت فيها؟ ومشى له سي الشادلي. هاو باهي. اي وقال له علاش تعمل في بنت عمك هكا؟ اي على كلام الطمع. قالوا انا ما نخيرش عليها، واذا كان تحبني نبيع لها باي نزيدني حويش. لا هذا باهي هكا. وليت ضربت تليفون للطفله بنتي لالمانيا. اي قالت نبعث لك 5 ملايين. يا خالتي وربي يهدي. ان شاء الله وخالتي ان شاء الله. شو يا ناجيه، هو راهو غزولو الكل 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 على سي لمجد. يموت منه ويفوت. صباح الخير سي صالح. صباح الخير اختي بهيجه. مليح صبح على اختي بهيجه. اوه تو ما حبش يصبح. ما تلوموش مليح حشام. قول لي صليح يا اخي فيني بيا تو نهارين ما ريتهاش. بوس بيدك. حتى هي على الصباح كنست دارها وخرجت تقضي في قضية الحلو. وانتوما مازلتوا هزيل البغض على بعضكم انتم اسطورة؟ بربي يا صليح ما نحب حتى حد يجبد يلز. الله يهديه، حتى هو عمل عمله ماسطه في وصفه. هاك اللفعه بايجها كانت هوني بربي اش كانت تحكي لك؟ يا راجل قداش فعلك خايب ومخك خايب، علاش تحب تعرف باهيجه اش كانت تحكي لك؟ اسمع يا صالح، نعلمك باللي باهيجه مازالت مرتي وفي عزمتي. اي OK، اتو نديها لك هي تحكي لك. يا باهيج يا ولدي يزي هالغوله الجهره باش تعيطها لي تاكلني فرتي. شبك شمايتي تضحك؟ اش عملت لك؟ جهر ربي اش عملت لك؟ اسطورة. شوف حتى العصافر عرفوك اللي انت على مراد الله. ايه سبحانك يا ربي، وليت سيدنا سليمان تفهم لغة الهوش. صليح صليح بيا اش عملت في بيع الدار النحايسي؟ اسطورة انت راجل ما تحشمش، واش خص كان بهيجه تو تبدا تمسد فيك بعد سبركه وانا شيخ عامل كيف؟ ابدا انا ناكل في طريحه وانت تتفرج. اي على خاطرك جاي تدبر في تسمسيره اخرى. نستاهل يا اسطورة، نستاهل اللي منعتك هيك الليلة ماك الجمايع اللي حبوا يفتفتوك في القهوة على حانوت منصور، وتوا جاي تسمسر عليا وعلى مرتي. يا ولدي يزي خاف ربي، احشم افهمني بالله. اسمع دار نحايسي ما عندي فيها حتى ربح. لمين قال لي شوف جارك صليح انجدوا الكونتراتو صح ولا لا؟ تخوم انت تستخدم ببره تش عملت لك يا خويا؟ سي لمين صاحبك هبطت على الممو في الحومه قهوة السوق دار بيا بالمنجد يحب يحل restaurant طبيخ تونسي ومالوف يضرب في العلي. لا حول ولا قوة الا بالله. مشات بالناس ملحومه مشات، لا فيكم واحد يفهم ولا يطعم ولا يكلمكم توحلوا فيه. قل سي لمين نتاعك الواش الزربه ما هو تو نجاوبوه في السهريه. المدام جيت. هاي بكري اليوم كالسبة. لا صفية الله يعينك، الياس عمل لك تليفون يسهل عليك روحتيش. علاش يشد عليا؟ اش يحب عندي؟ فك عليا فك عليا قيلوني. ويش خش بك تبخسي فيه خش جنيتني. بسم الله شبيها دخلت بالطش والرش. اليوم باي ولد منية في الغزول. بيناتهم وخيتي تحايف في بعضهم. ريتها ماما منانة، ريتها كتب خصفي، اش جنيت لها انا، اش جنيت لها؟ عايش بنتيش عندك فيها، مغشة على الياس يظهر لي. شنو تقول لها يفك علي؟ انا رابط عليها بردعة، راهي كل ليلة يما بعيط فيا حتى بنيتي يقعدي، اما انا ما نصبرش على الذل يعطيني والله بقلة. يا بنيتي بدلها ساعة بساعة أخرى يهديك، مش باهي العرف والخصام راهو موسم يهديكم ربي. علاش هكا عيشتنا مرة؟ أنعل الشيطان يهديك. بيناتهم حتى حد ما يحب ينقص. تو نمشي لهيش انا ننشدها نقول لها علاش داخله ناطره؟ اش راسني؟ راسي اللي تعطيني باي انا زاده. حتى اش ثم؟ فك عليا، حتى انا مش مالي نقولها كيفكم. واش بها هذه؟ أمي عسلامة. واش ثم ما تفجعنيش. بسم الله عليكم الفجعة، اش مجايبك هوني؟ نحب نقعد وحدي واه يا ديني. نستاهل، اقعد انت هوني انا هاني خارجة. اذهب، اللي يريدكم مريض خير. اما اش عملت لك انا؟ اش تحب عندي؟ عيطت لك؟ اسمع، مانيش المعمل نتاعك باش تدخل بيروك الا وقت تناديني انت راهو. زيد تو لسانك، اش تحبوا عندي؟ قيلوني، عفوا عليا، نحب نقعد وحدي، ما نحبش نشوف حد. شنو هي الغلبة زيادة؟ يا فاطمة فاطمة ايش بيكم زاد؟ شيء. شنو الحس اللي نسمع فيه؟ اش ثم؟ خذيت موعد اليوم في ال clinique للطفل باش نطهروه وقيت باش نخرج. واسي شادلي. شنو واسي شادلي؟ نسيت؟ مش قلنا نطهروه ليلة 27 معناها الليلة. ايه هاي بنتك ولدها مش هوني. مش قلتوا نبيل تحبوا تطهروه معاها؟ شكون يحبه؟ انا ما نحب شيء، نسيت النذر نتاعك؟ ما نجموش نخليه بعد العيد. يا بنتي نذر ما تعرفش معناها؟ ما يزيدش التعاسة اللي احنا فيها نزيدوا نقعدوا ونخالفوا. انا تعبت ما عادش نجم. نانا بالله لبس الطفل حوايجه، لا صفية قالت ما عادش تنجم. و ما عادش تنجم تلبس ولدها حوايجه، حتى هذا خلنا عاد. الله يكون في عونك وليدي. صريح حسبك تضحك، عندك برشا ما زهقتش ها؟ على خاطر فرحان وباش نموت بالفرحه على حاجة في بالي. وشنو هي الحاجة اللي في بالك؟ سر يا عبوده سر، ما تحرجنيش ما نجمش نقولهولك. على خاطر انت كسكاس تمشي وتشرشر. ها؟ انا كسكاس نسرسر؟ سبيك انا نخدم على روحي وانت تقلق فيا. ما تغشش يا عبوده ما تغشش، ونعلمك اللي انا فرحان وباش نموت بالفرحه على خاطر قاعد تفسد لي في السلعة. تنجمش تفهمني الشيء هذا اللي قاعد تقد فيه، هاو راسي شاب في النجاره. ايه وانت تصور روحك تفهم في كل شيء. باهي اشنية هذه؟ باهي يقعد. تفضل. هاي صفتها هذه؟ هاي صفتها كي فارغة منا. شفتها؟ ما تعرفش علاش؟ قلت لك ما تفهمش في كل شيء. هذه بس نحطوا فيها فياقه بس ما توسخش بالغبره. صحيح يا عبوده. حطها غادي. شفتها هذه؟ شنية؟ شنو مطرقه؟ والله وانا نقول ناقصه حاجة. زاد معاك عرفي. يا لطيف، لا سلامية لا تيجانية، حتى تحيفة مش هوني ولا يجيب جماعته يضربوا طرف موزيكا للطفل. يا مالا فيش. يا شادي هاني جيتك، ما عطاكش ربي صبر. نار مرحبا وليدي. لفيته بالقديه؟ ملفوف ما تخافش. الحق كان ما انتو شاد معاه شمديني يا نترة. كان عينها تمشي راهي قامت. يا لطيف، فاش قام تقدير ليلة موسم. فاطمة. تعالى هكا انا عندي موعد. يسبق هاني وراك يا ديني. ما تخرجش ورد بالك على امك. بابا. نعم. هاي بوس خوك. هاي هيا هاي هاي. مسكينة فاطمة باش تدخل فيها غولة وهي ما تستاهلش. نصب نرقد ونقوم ونلقى الحكاية تفسخت من بالي كأنها ما صارتش بالكل. عمري ما كنت نتصور تقع لي مشكلة كيما هكا. كنت قاعدة لبس عليا نقوم نحط في راجل وما ياخذ زاد. سيد أحمد أنت حبيت الشعر نتاعو، ما نعرفش معجبك فيه. أذواق، حل السر وتلقى خيط. ساعة سيد أحمد شعره حلو ياسر. ما يتلحنش، قل لي نزار قباني، تيجاني كالسيتا، نقول لك. أنا اللي غيظني اللي عملت عملة ناصر، اللي عملت العيب مع فاطمة. ماذا بيا نمشي نقول لها سامحني. أنا بيدي رايي من رايك، فاطمة باهية وناس ملاح وتفهم. قمية. أنت عمرك ما حبيتي؟ ها بدات تحير لي في مواجعي. ها؟ قمية العود هذا ليك، خذ. شنو؟ لي أنا؟ لي أنا؟ ناخذه بالكل؟ ما عندي ما نعمل بيه، عويم وهو ملوح. أعزب بيه أنت. أنا عملت أسبقة في عودة، مش كيما العود هذا. وليه يقول له يرد لك فلوس؟ هذا صوته هايل. ما نعرفش باش نقول لك. ما عندك ما تقول، قاعد للغبرة، كي ما تاخذوش أنت هكا ولا هكا باش تخلص منه. ادخل. نجم ندخل المرة هذه من غير ما تطردني؟ أمي اش ثم؟ احكيلي. ما عندي ما نحكي لك، امشي عايش بنتي عاون حتى تو كان يسمعوا جيران بتفور خوك تو يصدموا عليكم. أنا ماني خارجة من البيت هذه إلا ما تقوليش ثم. أمي احكيلي، تو أنا زادة نحكي لك مشاكلي. برشا سلعة تسرقت من المعمل. نود كليونات اللي كانوا يخدموا على المعمل قبل ما نشريوه وقعدوا يخدموا معانا خسرناهم. حتى موديلات ال création نتاعنا قاعدين يتباعوا في حوانت اخرى. ما فهمتش هذا الكل على خاطر قعدتك الايامات مع محمد عليكي مرض. اش باش نقول لبوك؟ أمي ربي يخلف. برا عاد تو هو وناناتك والناس الكل باش يلقاو فيا نهار. عيب عليكم، بابا ونانا تعرفهم يا اخي، هما باش يشمتوا فيك توا. هيك الهوايش هابوني والبعرة تدل على البعيد، معناها البلارج ماهوش بعيد. يا بلارج اطلع بيت في بيع انا هنا لفوق. اطلع. انا نطلع لك يبوح بدلتي يهبط ربعك ويكسر صبعك. انا زمزه بيت في بيع هو عندي معزة جاهل حي يعطيك كنس. يا خو فيك الحق يا بلارج يا مجرم، هكا طلعني. بشوية بيت في فيها خي بس قاعد تشوف فيا نعاون فيها على خلاص الحل. هذا اللي وصاك المنجي كرمك الله باش تعطي بيا وتسمع كلامي. واش باش نقعد هازك على ظهري؟ لا ندور بك من بلاصة لبلاصه كل صباح وكل حشوه. اي لا محسوب تو انت معناها لاهي النطاسي بدوشه يولد في النعجه. اي تبارك الله. اسمع نقول لك بيت في فيح والله العظيم وكان مشني خايف من ربي تو ندزك في الواد ضايع ولا من شاف ولا من دري وبهيم وقدم قرع. عجايب يا طويل الليل. هاي وتخرج من الجرايد ويقولوا راجل هدمه مكمل عذرت رجله طاح غادي كينا كلا راسه في بير المعافي. حلو لبكتي اش يكون موقفك كيف نرفع الامر للمنجي؟ كاك عاد شيء اخر واش مدخل سي المنجي؟ باه يعني يقول لي واش تحب سيدي بالضبط. وسع بالك. شوف يا بو مناجي. بو مني كمية الشوالق اللي عطيتهم لي البارح وفاو. ايه قول لي بالله يا اخي الكشلاليق اللي عطيتهم لك واش عملت بيهم؟ انت علاه حب الاطلاع يا بو مناجي؟ انت علاه هكا طلبتك في شوالق جيب لي صفا شوالق. منين؟ حتى جرد المالي اللي عندي يما جبتها لك، هذاك هو عاد وليد عمي. ايش بيه؟ شوف لي الحرام نتاع حيزيه بنت خالك. اوه يا ربي واش نعمل معاه؟ باهي هاي واش عملتي انت؟ وين وصلتي؟ يا امي ريض نفسك، شبيك جبت المخبل في كوبا وتذكرت مشاكلك الكل. هاي سعاد والمنجي الكل من المنجي. انتي خاتيه المنجي. هاي خاتيه اش من دهري هذاك يبدا يغزل فيا بدم البارد، اقلب بنتي عليا. يا امي ما تغلطش، انتي شنو يغزل فيك بالدم البارد؟ تحبوا يهيد ويحرش كلامه معاك؟ عندي قد ما ريتش بنتي هكا تنفات في بيت العوافي مش من غلبه. اما ليلى بنتك ما تحبش تجي قد ما حار فيها المنجي. اي نعم يجيش لبالك. كلكم قلوبكم كبرت عليا، اش عملت لكم؟ ربي يا امي يزي وانت عامله كانك الضحية الوحيدة. قيل شوية ترتاحش. فاطمة تعيش بنتي، هز بوك ومشي لهالدشره رضي وسعاد وجيبوها هي والشيخ الهادي. باهي ما عرفش عملوا حاجة. باقي تضحك سي صليح؟ على بالي. ها استنى ذكرك انت تشوف كيفاش تولي. مسيك بالخير سي صليح. مسيك بالهنا. نجم نقعد؟ تفضل دار داركم. بارك الله فيك. جبت الكونتراتو؟ جبته. برافو برافو برافو. تعرف سي صليح بعت الدار هذه affaire. affaire لشكون؟ لك انت ولا لنا احنا؟ بكل صراحة بالنسبة لكم انتم بالاخص. انا دار كيف من هذه الصفقة من جملة الصفقات اللي نعملها بصورة عادية. اما بالنسبة لكم انتم نتيجتها باش تكون هايلة. ربما الفلوس باش تزيد تخليكم تكتشفوا اشياء في الدنيا، فرصة باش تعيشوا احسن، توسعوا افاقكم اكثر. مش هكا سي صليح؟ هكا سي لمين، كلامك الكل منطق. اسمع عندك برشا نمال قدام دارك. ما فهمتش. كلاني ورصات لي ناحية التزين وسطيس يزحف، والله يزحف. سي صليح الاخ صانعك ما فهمتوش ايش يقول. انت يسكت شوية يا عبوده، شوشت سي لمين وهو ينصح فيا. مالا كيفاش قلت لي يا سي لمين افاقنا تولي هكا كيف نبيعوا الدار؟ والله حتى احنا قلنا هكا في سبيل الشيخات والتنفنفات نبيعوا التراث الخايخ، شنو نعملوا بيه؟ وهو كذلك. نجم سيدي تعطيني كونتراتو؟ اي نعم سي لمين، او بحذاك في القجر. الله الله عليك. تفضل. هو مش مصح. صحيح مش مصح. صليح زبيب ما هوش مصحح الواحد. ما فهمتش. ما عندك ما تفهم. بطلنا البيعة وبالاحرى حرمنا الماسون 60 في البيعة. اش معناتها ما عادش بايعه؟ كان جاء عندها معنى اخر راني قلته لك. نجمش تقول لي شنو اللي حدث الجديد ما بين البارح واليوم؟ يجي نهار ونفسر لك في لمان سي لمين. ربي يجيبك في السواد. حطي الكاسات، حطيهم جو. حتى كان غلطك طردني حتى من تو. يزي يا ولدي، اسكتوا اسكتوا اسكتوا، كسرت يا وليدي عاد. هلا صفيه، حضري حضري حما جاي. عبد الله كان عطا ربي راي وقت القص ميمتو سويقتها في سطل ما بارد والقليل طاف طاف على القاعة وموزيكا تضرب، أما شكون يتكلم؟ مسيك سي عثمان، عندك برشا ملي جيت؟ لا مازلت باثنين. سي عثمان، أحمد لبس عليها؟ لبس عليه. ما قالكش وقتها جاية؟ لا ما قالش. غدوة أنا نهبط لتونس ونمشي له، ونمشي لدار تمار ونطلع على فاطمة. لا لا لا، اش مهبطك؟ شنو اش مهبطني؟ تحب ولدي بيه ما بين يديا؟ مش لازم يعمل فلاح على كيفه. ها فيسع سلمتي اللي قرر سي احمد الدايخ هذاك هو. لا ما نخليه حتى تزيد تقوى به الدوخه. ليه يا سيدي؟ لا لا زهر، انا رايي تزيدي تصبري شوية. هذاك تلقيه قاعد يستنى فيك وقتاش تقولي باع راني سلمت. وردي بالك، خليه يواجه مشكلته وحده. وفاطمة يلزمني نراها ونحكي معاها. واش باش تقولي لي؟ هاي البارح برك نحكي انا وياه. امورها المدة يا احمد مبلبصه. خير خير، خلي الامور تهدى. هالمده الناس كل امورها تقرب. تينا حد ما بتش تقابلني، ما عادش مصدقتني ولا شنو؟ خايفة لا لعبت بها. حدا عندها الحق، حد الطفلة ذكية وتحس. وانا كنت نلوج على كتف نتك عليه، كي لقيته سلمت فيه وتلهيت بالخدمة. وليت نتفكرها من الشهر للشهر من جملة الأمور الأخرى. يا قميص تيزي بلا حس. شنو باش تعدي النهار في تقعيد العود؟ سايس على أعصابك. خليني خاوي السول عاد. حاضر حاضر يا مروان يا ترنان. اسمع تو باش نبداو بطافه بالصهبائي بدري. جاي هكا ظهر لك البرنامج لازم نبداوه بحاجة ناعسه، هكا قانونكم حكم. تيزي بلا حس عاد. واه واه واه، ما تتعاركوش عاد. مروان قريب المغرب راهو توا، برا عايش ولدي يقول لامك انت باش تشق فترك بحذايا. باهي تبطاش عاد. اسمع هكا لو غادي ما تمسوش. حاضر بابا حاضر. وانتي قمية هالقفيفه هذه نحبك توصلها لي الحفه وعبوده. الحوت عليك، الحوت عليك وعلى قلبك الطيب يا ناجيه يا غالية. معك سلطان يا شيخ محرز، معك سلطان يا شيخ محرز، معك السلطان قبرك شايع. يا زينة يا خويا، يا زينة يا خويا، مو لاباس عليك قايم متطوح. اشنو اخي هازك الوجده؟ انبه عليك ما تقصيش على المدحه نتاعي. ايوه انا حر في محلي، نمدح ولا نشطح. اذا خلت عودك ناجيه محلك، رصات لك شق في فترة كوني باش ما تعتلكش المقصورة. من فضلك يعيشك ما تجبدليش ناجيه الغالية. احنا ولاد عم والعسول شي يعمل في المقصورة يا بابا؟ انت رواجك كبدت تتخفسي. انا يظهر لي يا سستوره من جانب الاخلاق الحميدة ايه نبيع بنت عمي خير. بعد السم اللي اعطاه لي سي لامين نجا زادتني عليه، إيه ما هو بيع النجوته. هكا تروبني في دمي، بلاشي انا ناقص واللي تزيد عليا. شنو نعمل ترى؟ هاي جابت لي جبهيه وانا تعرفني سي شاد لي التمار نقدروا برشا. اسمع سلومه، ما فيش حتى فايده، لمين جاي الليلة ومتفاهمين باش نبيعوا له، واظن احنا متعاهدين واللي تعاهدوا مرتين كان الناس اللي الله غلب عليهم والا سراق. حلو والله يا حلو ياسر، بالك شي احلى سراق سيدي. الله لا تربحك، الله لا تربحك، الله لا تربحك يا سلومه. عارفي نحن هنا. اش بيه ستوري حب يعنفك؟ عليك النفه يا حفه. برا برا اخدم على روحك برا. ياش نخدم؟ العباد مازال تاكل في الامريكا. معك السلطان يا شيخ ما حرز، معك السلطان يا ابي ما حرز. حضروا رواحكم، منيرة قالت تصب الزيت. وجابها ما هو كله متزغرت. زغرتيني ني ما عادش مزغرطه. مرحبا مرحبا، تفضلي تفضلي حبيبتي. يا منير، لولا يطهروا في يزي من صغاري تحيش بنتي. امي منانه، انا راني نعرفك ما تحبنيش، اما اش باش نعمل؟ انا نحبك كيف امي. تحبك الايام الطيبة. لا صفيه، ان شاء الله تلحق فرحته، ان شاء الله تبارك. يعيشك. يتفضل عندكم كل خير. يا ميمتي، يا لطيف يا لطيف يا وخيتي، والله يا لطيف. سمعنا الخير، اش ثم زيده؟ قل لي عايشه، يا اخي شنو اللي ناقصكم ولا شنو اللي خاصصكم دار الطماع؟ اش من طلعه باردة باش تطلع لي بيها؟ ما فهمتش. يزيني عايشك، انتوما تبارك الله راهو اللي يقول لك الدار في الزنقة والزيتون في الحلقة والخير والخمير مبنصح في كل بلاصة. طهروا الطفل، لا موزيكا لا عواده. ما نحبوش تراث بالزازه. لا سامحني عاد، يزيني بلا تراث بالزازه. كيف السي اللي تما رزقه ربي بوليد، ها ما يستخسرش فيه قاعدة. وش بيها المراة؟ انا لو كان هاللي في كرشي يطلع لي وليد. وراسك انت الى ما نحكم على سي حميده يعملوا 7 ايام في 7 ايام. ما لا تعرفش كيفاش كي انت شاهيه قاعدة عملها في طهور ولدك. اهلا بالزين. شنو هالريق زاده؟ يا اخي شو عملت؟ قال الراجل شبيك فاطمة تكرهني؟ Tu sais, moi je t'aime bien. فاطمة اش تحب؟ تسلفني السيشوار نتاعك؟ ما عنديش سيشوار، تحرق. Ah bon؟ Ah oui. قبل الله سي الشادلي. انا منكم نعمل الصالح. يا اخي منير اش كان تعمل هون؟ عرضتني خارجه من عندكم تعرف في طاجين تقارب. جاية تهني على الطور تقشقش في حناكها. علاش تقشقش في حناكها؟ خاطر قالت الحقيقة. فهموني ثم. قالت لك شبيكم ما تطهروش الطفل بالزازة. شنو؟ مش مدخلها يا منيرة؟ كيفاش مدخلها؟ هذم جيران من اول الدنيا يعرفوا دار الطمع، عمره غشير من غشاشرهم ما طهر بلشي موزيكا وهلالو وعواده وتكسير شرابي وقليل وزيارة سيدي محرز. هذه حقيقة الناس الكل يعرفوها، ومنيره قالتها نسكتوها. لا يبارك فيك. انا ما نطهرش ولدي بالزازه، حتى سيدي النبي ما قالش هكا. ما جينا نسمعوا كلام سيدي النبي كان فتوه. اللهم صل وسلم على الهادي المختار. نشد لكم arbitre. هاي الاولاد ايش تشرب؟ تو نحفظ درسك يجيب شرب العادة. شرب الليلة والشيش الكل على حسابي انا. ها؟ تخلص بعد كرسي وما تقوليش. ها يا سيدي اعطيني زمعتي. يا عندي زمر الكيكه. قول لي حق. الحق ولي تقرا في بريشته باش نبيعوا الكتاب ما فهمت منه حتى كعب. فرست عليه ولا يحب يبيع فرست؟ يا جاهل يا حثالة. تضحك لازم البكالوريا باش نفهم. حبه عارف يا عايش يا حبه. جيك يا عارف. وي عارف. الياس ما جاش الليلة. لصلصه قال لك ما عادش جاي، خايف من عبوده ونعيمه. بالله رحم نش ولا حرف. الياس صاحب سلامين وما يحبش فيها. يا خويا نعرف هو، انا اللي عرفته بيه. يسرقني في حوار فايز لصلصه كما قال قطوس الخرب. دق عليها تريد البوسه دق. هز على يدك يعطيك دقه صداع ان شاء الله. ستورة الياس ولامين ولاو الروح بالروح. يخرج روحهم بقعتها ان شاء الله، هكا كعبة السوب يبدا عظم. عاد عبودة صنع قبر باللوح وحطه فوق كرسي مزين، قال لك باش نحط فيه الفياقة على الغبرة. وانت سي صالح مش حياتك كل تعمل كوميديات وتغوريات، هو هكا قاعد يخترع. باهي عبودة واصل. حتى روزة ديما تقول لي هكا تعزبها سنة. بيناتنا سيد أحمد روزة ولد تحب. ترخيك يا عبودة، مالا شبيه هديت العود نتاعها لستيش. وين تهز في العود نتاع الطفل؟ يدي يرزن نحي يدك، شبيه رد. اش مجابتكم في روضة تو؟ الحب الله لا يجازيه خير. ثم عدة أنواع من الخبز، ثم الخبز الرقاق، وثم خبز أمطاليع، وثم خبز أبراج الله خبز حلو، وثم خبز الحشاشي. هذه كل خبابز، فهمت؟ مش يعطيك الخير بالصح، فهمت سي واستثمر. هذه كلها معناتها اللي تشوفيها هذه كلها موجودة. فهمتك بربي يسي راك ركبتي غصة حتى في القهوة. زويت بيك الدار يا سيدي الشيخ. ايه هكا باين، حتى هو هكا التريسيتي عندكم ساعة ساعة ويجمد. واش بيه التريسيتي؟ انت يا بالله مش كرمك الله، اعتقني اي وش الله، خليني نقول كلمة ومع الناس، شنو هذا؟ تعرف يا سعاد والله الشيخ الهادي بارك الله فيه عاوني ورد باله على المتحف حتى يرجع العساس من الكونجي بتاعه، الحق. اي بارك الله فيها، ما انت هكا جاتك على قرقوش قلبك، احنا لبناني، بعدها وليت كيف سهرك ست تمار تخدم فيا ما شاء الله. اسمع ما تعيطش على سي المنجي لا نلعب عليك. يا منجي لو كان ما تشدش عليا الزبانه بتاعك هذا انا ما خدتهولك طرف طرف. خليني نتكلم يا سيدي، نعطي كلمة وناخذ كلمة. زايد لو كان مش قلة الشهامة ولا الريحية بتاع شدي التمار نجي أنا لهالبر نتاع الحنوشة ولا عقارب ولا فرد وبلا جوات. يا ولدي بومنيجل، لا اسمي بومنيجل مشني. ما ثماش فرق بكل حيوانات وما نسكنش عندك سي المنجي. أنت اللي بالخصوص اللي تعتبر غريمي الأزلي والقديم، أما أنا كنت زايد زايد تجري السفن والرياح بما لا تشتهي. بالعكس والعكس شو؟ تجري الرياح بما لا تشتهيه السفن. صحيح اللي قال المنجي صحيح، تجري الرياح في الماء والشيء الاخرى والهواء والهواء والهواء. بعد تبارك الله البلاش هذا مش يبصصني في الامثال الشعبي. بربي يضم فمك كرمك الله لان نهدك العشية. بربي يزي سيبوه اخطاوه شنو يا اخي؟ ساعة شربتك. شربتكم الأولاد. ساعة شربتك عم تيجاني. ساعة شربتك ستيجاني. شنو يا صليح؟ ايش عملت مع سيلامين؟ سيلامين نفخته هو وفلوسه والكونتراتو نتاعو. بيا ما عادش بايعة. يا عم كلسيطة كان تشوف قدام داره قداس نمال. هك هك. شنو حكاية النمال هذه؟ يسكت يسكت. كيفاش قلت عم تيجاني؟ وسيلامين بارك الله فيه عاون خوكم منصور. زين يا سي تيجاني، حكاية حانوت منصور مناورة تكتيك، عطاه الحانوت على سبيل الحسين واصفر مهاري وطرح شباك على الحوت الكبير، دار الحايسي قهوة السوق. يا بابا يا بابا على الدفاع. حلوة ياسر يا سيد أحمد، كيفاش قلت؟ يصطاد في المناني ويلوح في السردينة. مزور ياسر سيلامين، ياسر مزور، زور قريب وين يبكي. ملا زعيم سيد احمد. الو عسلامة سي عثمان، صحة شريبتك. لاباس يعيشك. لا بابا خرج. حدا حدا خرجت. ايه لا لا في دار ناجية. توصيلها حاجة؟ الله يبارك. صباح على خير. قال لك ما عنده ما يقول. هاي برا سكتوا تو. صح شربت لك الصحة سي شادي. مرحبا بابا. اهلا اهلا. هاي تفضل سي شادي. سامحني سلمى ما نجمش نقعد برشا. شبيك زولا؟ ماكش عاجبني. كل ساعة وعلمك. اسمع، جيتك في موضوع ناجية بنت عمك. كما قلت لك دارت في حواليها وزادت دبرت ال5 ملايين فوق 60 اللي طالبهم في بايك نتاع القهوة. وتحبك تنعملها قدام الناس ومن بعد ما نعاش تم جراءة القسم. تعرف سي شادي، هذا كله من تحت راسك لمجد راجلها السابق. ايش عندك في لمجد تقص النزاع؟ خير لسمعتك وسمعتها، انتم ولاد عم. هكا ظهر لك جدوله؟ عبد الستار شاه، تمشيش تدور في الحياة من بعد. لا يا سي شادلي سامحني، انا لا نشهد على شيء ولا سمعت شيء ولا ريت شيء. جاي والله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هاي تفضل سي لمين تفضل. دي كده مين؟ هكا يا خويا البيعة باش تفلت ما بين ايدينا. شنو اللي البيعة باش تفلت ما بين ايديكم يا سي عبد الستار؟ شبيك جايب ما عندك، اش مدخلك؟ يا سي شادلي ربي يبارك فيها فسك وتسامحني، ماذا بك لو كان تستكفى بروحك. جاي والله هكا يا سي شادلي صلي على النبي، صلي على النبي، يا ريت رواحكم على شكل. يا حافة يا حافة. شنو هالدو والنقاش؟ نمشي نجيب السبركه عارفي. سامحنا سي الشادلي. والله تنقوم لك بفركه. برا جيب قهوة للضيف. حاضر عارف. يظهر القادة مع سي عبد الستار ما عادش ممكن. اش قلت؟ يلزمني نروح نجد السنة فيها. يقعد سي شادلي يقعد برك. عارف شنو منين جاي؟ وينك اخويا عندي برشا ما ريتكش. وما عادش نعرف شاري ولا ماكش شاري. ما تعرف سي لمين يحب نبيع له باي زيد. نعرف اما في بالي بطل. ما بطلتش. ها ما قلتلكش سي لمين ما يبطلش. شنو الحكاية توا سلومه؟ قل لي اش قررت خل نروح على روحي. يقعد ساعة خلينا نشوفوه باش يقول. سي شلومه بايك في القهوة ما وانت طالب فيه 60 مليون. نرجع تعطني 65. نعطيك 75 مليون. واش؟ هاو الكلام الصندي، هاو الصحيح بلا لعب. شنو ما 10 ملايين اخرين منين باش تجيبهم ناجي؟ انت محسوبة راك رفضتها. شوف يا شادلي يا خويا، انا اللي مازلت ما بعتش. وما تعرف سي لمين نتكلم زاد على القهوة. وانا نبيع باللي ساعدني. ما نبانش خسارة. هكاك الله لا يخسر مؤمن، والكلام المعقول ما يهرب منه حد. بالله هي باش تعمل بها نص قهوة؟ نهز فرضاوي نحل باب اخر ونكمل مشروعي حبه من حبه. شيء عايب ما سمعتش احط واوطى من اللي كنت تسمع فيها. خويا شادلي شنو؟ مش علينا نسيبك باقي مش عندنا في قمير. حاجة ما تعنينيش. وانت مش قلت خرجت من عندهم باش تقعد كل ما تشوفهم تتخبى؟ ما عادش فيه، انا بابا شادي نحبه ونخاف منه. شفتي خويا شفتي عملت انا بيا ولا بيا معاه. اي كلمة على ما تسكتش. كلم انا مش نسكت، ما عادش نسكت بالكل. يا ناس يا شباب الحومه يا عبد ربي اسمعوني، راهو سلومه بيحسن القهوة اللي بين مشي انت قهوة شنودي. ايش مش تعمل مسكينه ناجي؟ ايش تعمل مسكينه باش تلقاوها؟ كنت عايشه منها. شنو هالهم هذا؟ شنو؟ 20 هالفضايح اللي تعمل فيها؟ هكا تعمل بلا اصول، هكا تعمل بلا اصول. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. لا حلو حلو ياسر. علاش يا سلوم علاش؟ يا خويا ما نحبوش قهوتنا تتهد. انا شو بتاعك؟ برا خلصنا منها تو عاد. اسمعوا عبد الستار هو السبب، هو اللي جاب لمين؟ هو السبب. انا اي يمك طنقو انا. يحيى التراث، يحيى الزليز والرخام، يحيى الزليز والرخام، تحيا القهوي العربي. اللي يحط يده على القهوة نكسرها. يا جماعة يلزمنا نعملوا جواب للبلديه. مانيش موافق، نجيبوا الروز وكريمو وقزه والشيخة. والشيخة. ما هذه الاصوات الخارجة من جوف هذا القصر؟ يا ولادي راه يقول جولة تحل كارثة. تو يعجبك هكا استيجاني قهوتنا تتباع بنص خبزه؟ قهوة قعدوا فيها الصنفره وبرست متاع حفه وكلسيته. يا جماعة يا جماعة عايشكم شوية رياض شوية راد عايشكم. ثم حل باش القهوة تقعد، اما شوية نظام قبل كل شيء. شادي هكا يا ولادي ما تمشيش تجيب بنتك وتحيفها، العيد مازال له نهارين. ربي اختاني انا لا في تحيف انا توا. الصبر. بابا تحبني انا نمشي نجيب سعاد غدوه؟ انت تلهب مشكلتك واسكت عليا. سيدي شيدي تفضل. في اللباس لابسين عليه انا محذية. السبب ما مشيتش القهوة اليوم يا ولاد. ما عادش نحب نقعد مع كل clochards. شكون ال clochards؟ سي ستيش وجماعته نهار كلهم في جرتي. قمر زمان من فضلك. قماير ماهوش clochard وخير منك. شنو هي قلة الحياة؟ ما نسمح لحد يقول لي قماير clochard. لا ma vieille je regrette. Clochard وسارق en plus. كذاب. وفيتش لا يريد ولا شد بيتك. بلا كيفاش سرق نحب نفهم. جاني الاستديو نتاعي في باريس وسرق لي فلوسي الكل. واه يا لطيف اللطف. ومثبت اللي هو اللي سرقهم؟ Oui je suis sûr. يا راس يا راس. نعم تفضل. صباح الخير. صباح الخير. عندكم لهنا واحد يحفر في الزبانه نتاع الآثار. بسم الله العظيم الرحمن الرحيم، يا فتاح يا رزاق يا رب الامان عليك. يسبيه هذا، يسبيه هبلت العباد. قلت لك هاو القراع هاو القراع. بيض في فيح يعطيك الصحة فيها الطرق. لم كنتي وقيل ذكرتك ناقصة صياح. كيفاه؟ اسكت يعطيك مسكت. اسمع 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 التبوع. شوف هذه الاصبعين. اسمع بيض في فيحة وكان تعطينا وحيدة نتاع مايكل الزاكسون. كيفاه؟ وحيدة نتاع مايكل ولد الزاكسون. ليش كيت زكسون؟ شوف الفندوات كرمك الله. ايه يا ام حنانه زعما تاخذنيش هنيه. ايه ولدي وين ماشي؟ يا ولدي وين ماشي؟ ماشي المتحف لو سمحت، نجم ندخل. الخدمة كرمك الله ما زالت ما كملتش والمتحف ما تشنش. ومع ذلك ماذا بيا نلقي نظرة لو سمحت. ديما قال لك الراجل مازال ما تشنشنش، مازال ما تشنشنش، مش ما تفهمش. ما وليش نلعج عليه؟ لا لا، خليه يتفرج في اثار الغابرين واوابد الاولين. التاريخ عبره كرمك الله. ادخل ادخل يا هذا واعتبر بما ترى من احوال من مضى، وممنوع اللمس كرمك الله. مفهوم؟ شو شو هذا؟ شو هذا؟ شو هذا؟ يا سيد يا سيد يا سيد يا سيد، معانا يا كرمك الله. شو هذا؟ شو هذا؟ ايش قاعد يحدث في المتحف؟ نجمش تقول يا سيدي انا ذاهل، انا مانيش مصدق. بالطبيعة كرمك الله انت ذاهل، وانا هوني باش نطير لك ذهولك ونفسر لك وندلك ونرشدك ونهبك يا سيدي. تفصلني وتدلني وترشدني. ايش قاعد يحدث في متحف بير المحافظ؟ ها فصلني فصلني. اولا كرمك الله قول اللطف. عجايب. اي اللطف اللطف يا سيدي. الناس هذوك كرمك الله ناس جبابره وجوهليه. هاي بالحق الرومانات هذوما الكل كانوا يقتلوا في بعضهم حتى حواشهم خلت وفنوا. بومليجي نعم كرمك الله، اش مدخلك انت في قلم التوارخ وقيس الاراضي؟ برا مشي اسرح على روحك. هو اخي باش توريني الرومانات نتاع بلادنا تينا غلقت في وسطهم، وبالاماره الزمام نتاعهم كسر بنو شروال. شكون؟ ما سمعتكش، عاود عاود عاود. كسر شكون؟ كسر كيما الكسر اللي ناكلوها، كسر بنو شروال. هذا موقع اثري. كسر انوش شروال. يا ولدي يا ولدي ما تاخذش في خاطرك. ابو منيجل شاب امي على رويحته، ما يعرفش، ما يعرفش ياسر على روحك. اجا نقول لك كسرى بوشروال، كسرى انو شنوان، هذا كان سلطان العجم وقت الغزوات، بكري تي صغير بالكل. تي على كل عندك البانوقيين والفانوقيين والرومان، هذوما كرمك الله ناس قلال حلا، الله لا يجورك بهم. سي المنشي نحب توا حل يجي سي المنشي، يا سي المنشي نحب توا يجيبوا لي عليك، نحب سي المنشي يجي حل حل حل. يا ولدي ما تصيحش، كيف نفسر لك اسباني؟ نلعج عليه وانت زاد توا تخرج حالا من قدامي حالا. كيفاه بابا؟ انا نخرج من هوني حالا حالا، ليش بيني كرمك الله هنا في دار الجدود؟ انا راني هوني في متحف سهر سهري، سي المنجي راجل سعاد بدا شهد التمار ومن دراك. واسمعوا لو كان باش تطول معايا الهضرة توا نشد المهد كرمك الله. يا طفيلي خليني ماشي، اذهب خليني ماشي. ما الحكاية يا الاولاد، انا ما نوعدكمش، اما تو نشوف شنو نجم نعمل. لا عاد منجي يلزمك تعمل حاجة، انت تحت في الاثار ولا ليه؟ لا لا سي المنزي يلزمك تعمل حاجة. سيد احمد هو شنو اللي يلزمه يعمل؟ ربي يقول لي يا منجي تحيفه وين؟ كان تحب غير نمشيو نسلموا عليه ونعملوا دوره في المتحف. منتهى العجب. ها سي المنجي وصيناك على المتحف حتى نعينوا له مسؤول. مش عارف سي المنجي منتهى العجب. اش فما سيد المدير؟ اش فما سيد المدير؟ هيا تفضل معايا توا تشوف. تحرك تحرك يا سيدي. تفضل يا سيدي المنشي، تفضل يا سيدي شوف تفضل. والرومانات هذوما كانوا رجال طوال ياسر 3 4 متر. يا سيدي المنشي راهم تليفونات، راهم ضربوا تليفونات وفما ناس جاوا وشافوا بعينيهم. تفرج يا سيدي المنشي، اتفرج يا سيدي تفرج. ها شوف مليح، شوف هنا المسخره هذيا. ها اش قولك يا سيدي؟ ها شوف اش قاعد يقع في الموقع. التياترو، المتحف ولا لي التياترو يا سيدي. الله يهديك يا شيخ. سيد المدير سامحني. سامحك. يساعدك الحكاية معك، بارك الله فيك. ها اما بايوات خلقه بلها منين دبرتهم؟ من عند كلسيته. شنو بلها؟ شريت لهم كساوي العيد. ايه شريت لهم كساوي العيد. بربي يا شيخ شنو هذا؟ توا هما قالوا لك لبسنا؟ لا محسوب كرمك الله، توا نشاورهم جماعة قتل الاحياء كرمك الله. سي المنشي يظل التعيين نتاعك على الموقع هذايا خطا، يلزمنا نصلحه. سامحني سيد المدير، الشيخ ما يقصدش. ما يقصدش، في الواقع هو مختل المدارك. كيفاه يا منشي يا عفار القبول؟ كيفاه قلت؟ انا كرمك الله مختل المدارك، ها؟ على خاطر استرت لك كمشه سلب عليا وهزلنا بنتنا للنفاق كرمك الله توري فيها في الاوضاع البارده، ها؟ خاطر مش كنتي بكري نشهد التمار. مازلت تمسي المنشي نلعج عليك. يا ابو مدف يا ولاد يخرج عليا، خليني نعض. اخرج عليا. هذا متحف، انت زاد هذا متحف، اخرج عليا اخرج عليا. والصبة دي شكون نساها هنا؟ يا